الشرح على كم تأثير صوتي تقدر تسويه بالسوني فيجاس. طبعا اغلب هذه التأثيرات حتكون موجودة باغلب الاصدارات مع السوني فيجاس. صحيح انه الواجهة حتصير عندك شوية مختلفة بس التأثيرات حيكون نفسها. فبدون ما اطول خلونا نبدي. تعالنا على اول تأثير اللي هو الاندر ووتر، واللي هو من اسمه خلينا الافكت يصير او الصوت يصير كأنما موجود جوا المي. فتعالنا على الفيديو اللي موجود عندنا او الصوت اللي موجود عندنا ودوسنا على الافكس. تأكد ان تدوس على الملف مال اول على يطلع لك كل الافكتات اللي موجودة عندنا. ورا تعالنا على السموث انهانس، ضيفه مرتين، حدده ورا دوس على الاد مرتين، ورا دوس اوكي. تطلع لنا هذه الواجهه. خلي الخط هذا اللي موجود عندنا بالوسط يميل على السموث بالافكت الاول وبالافكت الثاني. بالبساطه نكون خلصنا الافكت مال اندر ووتر. سنجي على ثاني افكت اللي هو مال راديو، ومن اسمه خلينا الصوت كأنه ما يصير على شكل راديو. فعلا بدنا نسويه ندوس على الافكس اللي موجودة عندنا، ورا تعال على الريزونانت فلتر، حددها ورا دوس اد، وراها اوكي. تطلع لنا هذه الواجهة. تعال على الثالث خيار اكده وخلي يصير يعني عندنا على الهاي باس، وتعال على اول خيارين شوي ننزلن لي جوا ريزونانس، خليها تصير عندنا هنا نفس الحالة ويا الفريكونسي، وهذه تأكد انه تصير عندك على 100. بالبساطة هنكون خلصنا الثاني افكت موجود عندنا اللي هو بالراديو. هسه نجي على الثالث واخير افكت موجود عندنا اللي هو الصدى. انا بدنا نسويه بنحتاج ان ندوس على الافكس، ورا تعالنا على التراك كومبريسر، حدده ورا دوس اد، تراك اي كيو محدده ورا دوس اد، واخير افكت اللي هو الريفيرب محدده ورا دوس اد وراها اوكي. ساعة تفتح لنا هذه الواجهة تراك كومبريسر وليكي اثنيناتهم ماكو داعي تغيرين اي شي، تقدر توقفن على حالن. بس تعال لنا على الريفيرب وشوي ننصي هذا الخط اللي موجود عندنا هنا نفس الحالة ويا الخط الثالث. بالبساطة تكون خلصت الافكت مال الصدى. هذا هو الفيديو كليته، لايك او ديسلايك عبر عن رايك، واذا عندك اي سؤال او فكرة جديدة الفيديو يا ريت تكتبه بالتعليقات. مع السلامة.